انا نقدر نكلاشي وجهي مثلا، اجي انا حيدت وجهي بلا ما نعمل. علاش غنعمل؟ Par exemple شي واحد، جوج، ثلاثة، لا يدي يقدر يحاكيني، bien sûr. زيد، شنو تاكد؟ Très très intéressant. نتاكد بلي الحركة ما غتدخلش، ولكن كيفاش غنتاكد بلي الحركة ما تدخلش؟ شنو خصني نعمل بيه؟ خصو يكون ايه هنايا، يعني غير يعمل رجلو، خصني يعمل هكذا. ال coude ديالي خصو يكون هنايا، عندنا العقل هنايا خصو يكون. ملي كيجي يدفع، الا دفع هنايا، sinon الا كان هكذا رجلو يقدر يدخل، d'accord؟ يعني ديما ملي نبدا ال départ انا هنايا، بام، يعني يدي كيجينا عندي. ملي كيعمل ال départ يدي كيجينا عندي، انا كنجمع شتيتو كان la jambe d'appui، الرجل اللي كنركز عليها directement، بام. يعني الا تعطلت واحد شوية رجلو تقدر تدخل، يعني le coude ديالي غادي يكون مع la hanche. انا نلعب هنا، بام، ومن هنايا شنو غادي يوقع لي؟ ما يبقاش هنايا حيت يقدر يطلع. غنحيد رجلي ونعاون بيدي باش كلشي يمشي. ديك الساعة الخطر كامل كيتحيد من عليا، ولكن نقدر نخدم من بعد encore plus. شنو نقدر نعمل؟ اجي، une fois نساوي رجلو هنايا، بام، نقدر نخدم موراها. Une fois نساوي رجلو هنايا، بام بام، par exemple une fois نساوي كلشي هنايا، بام بام، نقدر نخدم ديك الساعة اللي بغيت، d'accord؟ ولكن très très important، الحاجة الاولى شنو قلنا؟ Distance، مسافه. الا كنت هنايا مثلا، واش هنايا غيدفعني؟ واخا نجي كلاشي غادي، الا دفع direct، يعني بلا ما يعمل هكذا ما غنشوفوش. الا كنت قريب دفع، oui، direct، بام، غيكون trop tard، très difficile، d'accord؟ شنو خصني نعمل؟ مسافه. D'abord خصني نضبط المسافه. Deuxième chose، الوقفه، positionnement ديال جسمي. الا كنت واقف هكذا par exemple ولا هكذا، انا داكشي كيكون personnel، يعني كل واحد وكيفاش كيرتاح ال positionnement ديال ال corps ديالو. انا du moment نكون واجد، ملي غير يجي يدفعني نكون واجد باش نحيد رجلو باش يدفع، d'accord؟ Troisième chose، الغمره فين غتكون؟ مع la hanche. وغتبقى تما ولا غادي تمشي موراها؟ غادي يطلع مع الرجل، يعني une fois ملي غادي يجي مع العظام، بام، غادي نساوي كلشي. ديك الساعة باش حتى الا بغا اجي واحد، جوج، حتى الا بغا يتبعني كنعاون بيدي وكنعاون رجلي وكنشوف كلشي وكنحيد كلشي. Très très important، d'accord؟ دابا 2 minutes غادي نمشيو نشربو شويه، غادي نجيو غادي نخدمو شنو الحال شي واحد اللي كيعمل لي clash دايما. دابا انا كنبغي نخدم مع بدر مثلا، خصني نماركي مثلا، غنماركي ما جبرتش الحل معاه اللي كنبغي نعمل، كنبغي نمشي له لراسو، كنبغي ندور يدفعني، بام، شنو نعمل معاه؟ غنمشيو نشربو، غادي ترجعو وخصني نسمع الاجوبة ديالكم، les options اللي عندكم في راسكم، وانا غادي نعطيكم شوية les options ديالي وغادي نجربوهم. OK، 2 minutes.